بشرنا عنها. يا أهل يثرب لا مقام لكم بها، قتل الحسين فأدمعي مدرار، الجسم منه بكربلاء مضرج، والرأس منه على القناة يدار. بشر شو تقول؟ قطعوا راس الحسين. وزينب يا بشر بشرنا عنها، يم عباس اجت زينب والعيال ميتة وتمشي فوق القاع جنها. بشر بس لا تقل لولاد عدلين، اقصهن والثداية تبرى منها. بشر بس لا تقل لولاد عدلين، اقصهن والثداية تبرى منها. انا البضعن وصيت عباس، بشر بس لا صدق رد بضعنها. بشر ما وصتك؟ وصتني شو تقول؟ قالت حيل تشكر لي منها. ام عباس بالطف قلبة الكون، كانت غايبة وحاضر حضنها. اظن حتى بشر ما وصتك؟ وصتني شو تقول؟ قالت حيل تشكر لي منها. ام عباس بالطف قلبة الكون، كانت غايبة وحاضر حضنها. اظن حتى انا زينب كاشل السيف، وعلي لو ضايقه ملوحة لبنها. بشر ما وصتك؟ وصتني شو تقول؟ قالت حيل تشكر لي منها. ام عباس بالطف قلبة الكون، كانت غايبة وحاضر حضنها. اظن حتى انا زينب كاشل السيف، وعلي لو ضايقه ملوحة لبنها. ابنك من نزل وتلاقت الخيل، دخيل الله الحسين يصيح منها. لم عباس اريدك من تردين نشديها الي شو مرضعه منها. الطفمه ابنك من نزل وتلاقت الخيل، دخيل الله الحسين يصيح منها. لم عباس اريدك من تردين نشديها الي شو مرضعه منها. الطف ما شال هيبه راسه من طاح، ايش تقول لو كان يتوسد متنها. وبعد قلي لها يا بنت علي وياك، قضت رايتش قالت لعنها. كل ساعة وشبقها وحبها عباس، يمسح عودها وشمها وحضنها، بحيث ما عرف عباس والله ويشوفه يقول طالع من بطنها. بعد قلي لها يا بنت علي وياك، قضت رايتش قالت لعنها. كل ساعة وشبقها وحبها عباس، يمسح عودها وشمها وحضنها، بحيث ما عرف عباس والله ويشوفه يقول طالع من بطنها. التفت له صاحب الطف، وينك حسين؟ زينب موش بيا يخيب ظنها، لا تعتب علي بصعدة النوق إذا ما شافت جفوف برسنها، جفوف الطيتهن. التفت له صاحب الطف، وينك حسين؟ زينب موش بيا يخيب ظنها، لا تعتب علي بصعدة النوق إذا ما شافت جفوف برسنها، جفوف الطيتهن. لمك يا الحسين شفتها طارة الطف بصحنها، وساعتها خفت لا يندفع باب ابو سامير ايش كثر مرت خطنها. صحت بيش تامرن ام الحسين، هلا بالحاسبة حساب ابنها. وام ساعتها خفت لا يندفع باب ابو سامير ايش كثر مرت خطنها. صحت بيش تامرن ام الحسين، هلا بالحاسبة حساب ابنها. وام من المدينة صاحت جفوف، وانا حزام ظهرك صحت جنها. قوم تلقي زينب رافع الراس، يم عباس اللي تحص بحزنها وسلامتها. هناك رواية تقول إن الشمس انحرفت أو نزلت بضع.